لنا أحباب في الله نحبهم، وبالود نذكرهم، وبظهر الغيب ندعو لهم. اللهم فأسعد قلوبهم، وأقر عيونهم، واشرح صدورهم. اللهم إنا نسألك لأصدقائنا وأصحابنا زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسم، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وراحة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب. اللهم أذق قلوب أحبتنا برد عفوك وحلاوة حبك، وأدخلهم جنتك برحمتك، واشملني معهم بكرمك يا أرحم الراحمين.